انا لو كنت رئيس الاتحاد ومدرب ما اخذ براي رئيس الاتحاد. انا مدرب اليوم، انت متعرض اليوم الجمهور يحاسبك على شنو؟ على نتائجك. اكو لاعبين اللي يعني خارج يعني مو داخل العراق، خارج العراق، في لاعبين انه يجون ما مهتمين انه المنتخب الوطني، يجون شلون يخلصون انه بس فقط لاعب منتخب وطني وخلاص. في احد جاملهم على حساب المنتخب ودخلهم؟ اكيد، هو لهذا السبب انه ما صعدنا بالبداية اوليات يعني بالتصفيات كاس العالم. احنا كنا نستحق، يعني ضيعنا من اهم مباراتين اللي هي الكويت، فلسطين. مباراة الكويت تعادلنا، مباراة فلسطين اللي خسرنا بيها. مباراة فلسطين لعب يعني المدرب لعب لاعبين انا ما اعرفهم، اول مرة يدعو اللاعبين وانا ما اعرفهم. زين انت شلون يعني العب وانا ما اعرف اللاعب اللي وياي؟